السلام عليكم، معكم عادل رفاس، développeur.net. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفو le string interpolation. Le string interpolation، غادي نكومونطيو هادشي اللي درنا في الفيديو اللي فات. Alors غادي نجيو لهنا، غادي نديرو string interpolation. Donc le string interpolation اللي هو تنخدمو ب des variables في وسط le string ديالنا، في وسط le texte ديالنا. كيفاش غادي نديرو ليها؟ Alors غادي نطلبو من ال user يعطينا واحد السميه، وهذيك السمية غادي نافيشيوها حنايا. Alors القضية الاولى، شنو كنقولوا لل user؟ كنقولوا له console.writeLine، وغادي نديرو له هكا، وغادي نقولوا له هنا entrez votre nom par exemple. غادي نديرو له هنا واحد deux points. ال user طلبنا منه باش يدخل الاسم ديالو. الحاجة الثانية اللي غادي نديرو هنا واحد le string name باش نسجلو فيه هذاك الشيء اللي غيكتب لينا ال user. Alors ال fonction باش غادي نسجلو في هاد le variable هذا، باش نسجلو فيه هذاك الشيء اللي غيكتب لنا ال user، اللي هي console.readline comme ça. غادي نديرو deux points ديالنا وغادي نديرو نقطة فاصلة ديالنا. Alors l'étape الاولى هي اننا طلبنا السمية ديال ال user ديالنا يكتبها لنا هنا. L'étape الثانية هي ريكيبيرينا السمية ديالنا في هاد le variable اللي le type ديالو string. و l'étape الثالثة خاصنا نافيشيو هذاك الشيء اللي ريكيبيرينا. Alors l'étape الثالثة هنا غادي نقولو لل user ديالنا votre nom est مثلا deux points، وغادي نديرو ليه هنايا le variable ديالنا اللي هو هذا ال name. Alors وغادي نكملو le code ديالنا، غادي نديرو point virgule ديالنا. Mais بهاد الطريقة هادي ما خدامش. علاش؟ حيتاش le string interpolation خاصنا ضروري نزيدو هنا واحد الدولار. الدولار فينا هو؟ عفوا، غادي نبقاو نقلبو على الدولار تيجي اللي هو هذا. Alors هنا خاصنا واحد les deux guillemets فحال هكا. Alors ها الكود ديالنا دابا جاهز باش اننا نيكزيكيتيو، mais غادي نديرو ليه واحد ال petit rappel. Alors الحاجة الاولى هي اننا طلبنا le nom ديال ال user. الحاجة الثانية هي اننا كرينا واحد ال variable وستوكينا فيه، كما قلت لكم في الدروس اللي فاتت، على ان les variables عبارة على واحد الصناديق ولا واحد المخازن في الحاسوب اللي تنخزنو فيها المعلومات ديالنا. Alors هذاك الشيء اللي كتب لينا ال user ستوكيناه في هاد le name هذا، ستوكيناه بهاد ال fonction هادي ديال read line. ال read هي قرا هاد ال line هذا. والحاجة الثالثة هي اننا افيشينا هاد le nom هذا. Donc الى اكزيكيتينا دابا غادي يقول لنا غندخلو له السميه، ومن بعد غيقول لنا votre nom est، وغيقرا لنا ديك السمية اللي دخلنا مثلا. Alors نجربو هنا votre nom، نديرو ليه حنا هو رفاس مثلا. هنا غادي يقول لي votre nom est رفاس. OK، donc هذه هي ال fonction ديال ال read line اللي استعملناها في string interpolation، اللي هي تدخل واحد ال variable في وسط la chaîne les textes. و تتسبقها بواحد le dollar باش كتقدر تقرا داك la variable في وسط ديك ال texte. Donc هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. ما تنساش دير like وتبارطاجي مع صحابك. كان معاك معالي الرفاس، développeur .NET.